صالح يشيد بالدور المهم الذي اضطلع به المسيحيون في التاريخ العراقي. الحداد يدعم منح محافظة البصرة تخصيصات إضافية بموازنة العام المقبل. الأعرجي يؤكد أن انتشار داعش على الحدود العراقية السورية يضع علامة استفهام.